السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم عصير بنكهه ال pistache. دروك حكمت الحبة تاع الليم، زوج حبات تاع الليم، غابيتهم، قلعت منهم ال zeste تاعهم ومن بعديها نقيتهم. وهادو زوج حبات تاع الليم قلعت لهم هذيك العلفه تاعهم، يعني قلعت لهم هذيك الزريعه. وعندي نكهة البنان، وعندي نكهة حتى هي تاع السكر، وعندي اليايوت تاع ال pistache. دوك نحكم هاد البشور تاع الليم، غادي ندير معاهم السكر. دروك انا درت السكر والبشور تاع الليم، دوك نزيد عليهم الماء. زوج حبات تاع الليم ضفتهم حتى هما هنايا مع هادوك ال zeste تاع الليم والسكر. هادو اللي طحنتهم حتى هما غادي نصفيهم. دروك مين طحنتهم دروك نصفيهم، يعني هذيك الزريعه حتى هي اللي دير لهم الحموضيه، يعني الزريعه نحيها في طعمه اللي ما يوليش حامض بزاف عندي. دروك نصفيه، وكي نصفيه نزيد عليه الماء ونزيد عليه اليايور تاع ال pistache. دروك نصفيه. دروك رجعته، يعني غادي مي تولي تطحنيه في ديك الصفايه تولي تزيدي في الماء فوق تصفية فيه، ونزيد مغرفه تاع اليايور بال pistache ونزيد النكهة ونضرب. والعصير تاع ال pistache راه جاهز، يعني نتوما اللي غادي تحكموا، يعني جا بنين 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 بزاف، يعني شهيتكم بالجنة. قال لكم بلي سيو بلا سيتو تشربوا الصحة، قال لكم بلي سلام.